Coucou les filles، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. أزول فلاكم les filles، كي ستيليم ان شاء الله كنتي دافاك la vidéo كي بخير وعلى خير. اكنك تتقرا يا التيكلت. راني وليت لكم يا البنات، على بالي بلي نطول عليكم في les vidéos، بصح الله غالب سمحوا لي برك يا البنات، ما نقدرش اني نحط لكم les vidéos. راني ندير يعني le maximum تاعي باش نقدر ندير لكم les vidéos هكا يعني au moins خطره زوج في السمانه، parce que كيما على بالكم يا البنات راني دوكا بديت الخدمه، يعني بديت ال stage تاعي، وثاني بديت في ال mémoire، donc راكم على بالكم شوية وقت عندي غير ال week-end باش نحط لكم les vidéos. Donc j'espère اني راح ندير يعني نحط لكم هكا les vidéos au moins في الايامات الاخرين. Sinon ما تزعفوش عليا يا البنات اللي تقولوا لي في الانستغرام طولتي علينا، وثاني اللي سقسيو عليا في les commentaires. حبيت نقول لكم بلي الله غالب، voilà راح نسيي en tout cas، انا راح ندير كامل ال possible تاعي باش ندير لكم هكا les vidéos تحفيزيه، les vidéos تاع ال ménage، يعني تاع ثاني اللي يعاونوا les étudiants، surtout اللي راهم في la cité ولا اللي راهم هكا في الغربة كيما انا ولا. المهم راح نسيي يعني نمد لكم هكا نصائح، نمد لكم des astuces كيفاش ديروا اللي راهم عايشين وحدهم، كيفاش طيبوا في الدار، يعني la quantité اللي طيبوها، ثاني كيفاش يجيكم هذاك l'envie باش تاكلوا. على بالكم كي واحد يعيش وحده surtout مع الغربه، sincèrement انا من ال côté تاعي كي راني في الغربة وراني وحدي ما نطيب ما ناكل، يعني c'est rare وين هكذا ما نطيب un plat وناكلو، sinon ناكل برك هذوك الحوايج اللي بالخف، زعما les pâtes اللي وجدوا بالخف، ولا ناكلو les frites. المهم voilà، alors que يعني في الدار عندنا كلش، عندنا كاع الماعن، عندنا يعني نشريو كيما في الدار، donc normalement نقدروا نطيبو. انا راح نسيي ندير لكم الوصفات هكا باش انا ثاني نطيب وناكل، وانتم ثاني نحفزكم باش تبداو يعني ديروا الشغل. المهم voilà، donc كيما شفتوا في بداية الفيديو يا البنات، هذيك la vidéo تاع العيد حتى اليوم باش بارطاجيتها معكم، الله غالب. Donc كيما قلت لكم بارطاجيت معكم la vidéo تاع العيد، يعني واش درنا كامل. اللي راهم حاضرين في الانستغرام راهم يتبعوني، يعني هكا نسيي ندير les stories في الانستغرام، donc اللي حابين يجيو الانستغرام مرحبا بكم، راني كتبته لكم هنا في اسفل الشاشة، راني نستناكم كامل ثما هكا باش تكبر ثاني العائلة تاعنا ثما، و voilà وتعم الفائدة كيما يقولوا. في العيد كما قلت لكم يا البنات، يعني جارتي ربي يحفظها دارت لنا قهوة وعرضتنا، يعني هي كان عندها الوقت ودارت كاع les gâteaux اللي شفتوهم، دارت يعني قاعدة بزاف هايلة، رحنا شربنا القهوة عندها وقصرنا، يعني هكا درنا شوية جو تاع العيد. كما على بالكم هنايا في الغربة يا البنات العيد يعني ماشي كيما في البلاد تروحي تغافري هكا la famille، تروحوا تزوروا كامل الاقارب وكامل، بصح هنايا في الغربة déjà صباح كنا خدامين، ومن بعد في العشية يعني لمتنا جارتي الله يحفظها كما قلت لكم، donc درت لنا القهوة، قصرنا، هكا خلقنا quand même جو، يعني ما حسيناش بزاف بزاف بالغربة. Voilà يعطيها الصحة. Bien sûr يا البنات مور العيد لازم نوضو ونديرو ال ménage، يعني لازم نوليو الحياة العادية كما يقولوا. يعني على بالكم في رمضان خطرات نطيبو ونخليو كلش، يعني ما نقيوش vraiment بزاف بزاف. على بالكم كي ناكلو في الليل يعني كي اذن تاكلي خلاص تعياي، ديري برك هكا شغل بالخف وخلاص. وهنايا حبيت نشارك معاكم يا البنات كيفاش نقي ال four تاعي. هذا ال four يا البنات يعني صاحبتي اللي خلاته لي، déjà هو كان قديم، ويعني بما اني راني نستعملو بزاف surtout في رمضان، donc يعني ولا قديم بزاف. Voilà، donc وهنايا كيما راكم تشوفوا يا البنات سييت عليه كاع les produits باش نحي هذوك les taches، ما حبوش يتنحاو، ولقيت هذايا يعني وحده اللي قالت لي عليه، لقيته في اكسيون يعني ماشي غالي، درتو غير شوية هكا. شوفوا يا البنات كيفاش يتنحى. Alors là كون تخليوه يطول ولا راح يولي لكم جديد. شوفوا يا البنات هنايا ما تقولوش بلي انا اللي ما رانيش نقية، بصح هذا ال four قديم، déjà صاحبتي كي شراتو قديم. Donc voilà، هذه هي البنات. Pour l'instant مانيش حابة نشري هكا حاجة جديده، parce que هنايا كي تكريو الدار، généralement نكريوهم meublés، voilà. Donc خايفة لو كان زعما نبدل بلاصة ولا راح نلقى ال four في هذيك الدار، donc ما حبيتش نشري جديد. ويعني voilà، en plus هذايا راه مليح، راه مازالو جديد، enfin ماشي جديد جديد، راه مازالو يمشي، donc علاش نخسر دراهم ونشري واحد اخر؟ Voilà، لازم برك هكا نقيوه خطره على خطره. Voilà، هذه هي البنات. وثاني كيما قلت لكم، tellement قديم déjà، كي جا يعني كي شراتو صاحبتي déjà كان، voilà، كان قديم quand même. Voilà، وانا برك نسيي هكا نقية خطره على خطره. كيما قلت لكم، هذا ال produit لقيته في اكسيون، بزاف هايل. وشنو برك لازم كي ديروه، لازم تحلو bien les fenêtres تاعكم، لازم يعني la pièce اللي ديروه فيه لازم تهوى مليح، parce que راه بزاف قاصح، ولازم ثاني تتغطاو هكا باش ما يضركمش. Voilà، هذه هي البنات. وكيما راكم تشوفوا، يعني درت غير شويه، شوفوا كيفاش يتنحى، الله يبارك. يعني سييت من قبل des produits عليه بصح ما حبش يتنحى، بصح هذا ال produit كيما قلت لكم درتو غير شوية وشوفوا ال résultat كيفاش يعني كيفاش راه يتنحى. Voilà، هذه هي البنات. وثاني يعني je profite l'occasion هكا باش نهضر لكم، باش نجاوب لكم على واحد la question اللي سقطتها لي واحد الاخت. بصح وشنو برك هنايا البنات، كي حبيت نقول لكم باش كي ديروا كامل هذاك ال produit، يعني كي تكملوا تنحيوه كاع bien، هنايا تشدوا الصابون، صابون vaisselle عادي، وديروا يعني l'éponge تاعكم، لازم تنقيوها bien من ال produit هذاك، ومن بعد ديروا الصابون تاعكم، يعني غير هكا بشويه، ما لازمش زعما ديروا الماء تحكوه bien، ديروا غير الصابون هكا شويه، من بعد تجوزوا عليه كيفاش يقولوا، بالشيفونه هذيك، voilà، وتنحيو كاع هذاك الصابون وتنقيوه bien. ما لازمش يعني البنات، شفت واحد البنات يعني يديروا même الماء يغسلوه، vraiment يغسلوه كيما يغسلوا الماعن. ما لازمش هي البنات، لا لا، ديروا هكا الصابون باش يتنحى لكم bien هذاك ال produit، parce que كيما قلت لكم بزاف قاصح. هذه هي برك. ويعني تقدروا même زعما تمسحوه هكا ب l'éponge تاعكم، و voilà، يعني chaque fois تجوزوا l'éponge في الماء وتنحيو كاع هذاك الصابون وبعد تمسحوه. هذه هي البنات. وكما قلت لكم راح نجاوب على la question اللي بوزتها لي واحد الاخت، قالت لي: تينا، شحال خلصتي باش روحتي تقراي في فرنسا؟ شوفوا يا البنات، انا يعني حبيت نقول لكم باللي ماشي كاع les étudiants اللي يجيو لفرنسا يخلصوا القراية تاعهم. يعني le minimum لازم تخلصوا les frais d'inscription تاع 170 ولا 270، يعني ça dépend licence و ماستر. وثاني كاين كيما انا خلصت la formation تاعي 2700، يعني قريب 3000 اورو. هذه هي خلصتها parce que ما نقول لكم خلصتها parce que la formation تاعي ما يقبلوش بزاف les étudiants étrangers، surtout تاع الجزائر، ما يقبلوهمش بزاف فيها. انا درت كيما عرفت، كيما على بالكم، licence professionnelle، donc ما يعني ما كاش بزاف اللي يقبلوهم في هاد la spécialité. Du coup انا خلصتها 2770 euros، quand même دراهم، يعني في البلاد تقولوا خلصت قريب شحال، قريب 60 مليون. Voilà، و bien sûr مع les démarches و les frais تاع les démarches وكاع هذوك ثاني بلا ما نحكيو عليهم. Donc en tout، صح انا جاتني غاليه، بصح voilà، je regrette pas quand même. هذا الدبلوم هذايا مليح. وثاني هنايا كيما على بالكم، كي تقراو تلقاو خدمه، ماشي كيما، voilà، ماشي كيما تاعنا تكملي القراية وتقعدي في الدار. هنايا sincèrement اللي تقدر دير les démarches، انا صح نقول لكم غير بداو، غير ديروا les démarches تاعكم، واذا ما كتبش الله غالب، voilà. بصح اللي تقدر كاع دير les démarches وتجي باش تقرا وتخدم، صح déjà كي تكونوا غير étudiants راكم تقدروا ديروا l'avenir تاعكم و voilà، تعيشوا كيما تحبوا. Voilà، donc هذه هي. و bien sûr اللي كاع داروا les démarches نقول لكم bonne chance، ان شاء الله برك يقبلوكم، ان شاء الله تفرحوا، ان شاء الله تريوسيو كاع في حياتكم. و bien sûr بلا ما ننسى اللي راهم déjà هنايا في الغربة ولا في فرنسا ولا في كندا. المهم ان شاء الله يا ربي، ربي يسهل علينا وعليكم، ربي يوفقنا كامل. هنايا كيما راكم تشوفوا يا البنات، راح نديكم كيما قلت لكم في العنوان باش نخير la voiture تاعي. Voilà، هذو هما يا البنات. شوفوا الطوموبيلات شحال، الله الله، هاد الطوموبيلات القدم بزاف هايلين. انا في الاول كنت رايحة باش نشري غير يعني الخضرة وكامل، يعني هكا حوايج من السوق، من ال marché. بصح هنايا حبست في هاد الطوموبيلات. شوفوا يا البنات بزاف هايلين، روعه روعه. بصح ماشي صح، ماشي باش نشري une voiture تاع الصح. En plus هادو بزاف غاليين يا البنات، يعني c'est des voitures de collection، donc بزاف غاليين. المهم voilà يا البنات، رانا لحقنا la fin تاع la vidéo. J'espère تعجبكم و j'espère voilà استفدتوا منها يا لو كان شويه، و j'espère يعني répondيت على la question تاع الاخت. Voilà، هذه هي البنات. راح نخليكم شوية مع la vidéo، تشوفوا يعني في نهاية الفيديو راح تضحكوا عليا شوية، mais بصح معليش. Voilà، بقوا اوفياء للقناة ديال البنات. راني نطلب منكم غير ديروا لي j'aime و bien sûr تعليق باش تشجعوني، voilà باش تكبر العائلة تاعنا. و bien sûr بلا ما ننسى انضموا كامل الانستغرام، مرحبا بكم، الدار داركم كيما نقول لكم في كل خطره. Voilà، هذه هي البنات. Donc ما بقى لي غنقول لكم الى فيديو اخر ان شاء الله. نحبكم بزاف بزاف، تهلاو في روحتكم، bye bye. On pousse à gauche et on pousse à droite en même temps. Non, voilà. Vous avez vu le mouvement qu'elle a fait? Ouais. C'est ce qu'il faut faire, pousser d'un côté, Et pousser de l'autre. Les pieds, c'est pas les freins. En fait, ça, c'est le réflexe. D'accord. T'as pas encore d'assurance, hein?